تحية من عيون الملا معلاوي لعيون رؤى العزاوي، اكيد تعرفوها وغنية عن التعريف، هي number 1 في العراق والشرق الاوسط. تحية للمضغوطين، تحية لكل الحاضرين. سمعونا صفقة وهلاهل، شو نقول؟ ما نمشي وياهم، مو قولي ما نمشي وياهم.